الحب بيخلي الإنسان يضعف. ما قدرت، ما قدرت قاوم، ما عم اقدر. ينكسر. خايف على حالي منها، لأن هي الوحيدة اللي في العالم اللي تقدر تكسرني. بس معقول يخليه يوصل لمرحلة المرض؟ بس ده ما يبقاش حب، ده يبقى مرض. بتسميه حب، مرض، ضراب السخن. أنا بطلت عم بفهم أحد. هي افهم شو بدك مني رشا؟ قصة حب. شو عم تجربي تعملي؟ انت شكلك جاي لهون لحتى تنكد لي عيشتي مثل ما كنت تنكد علي زمان. يوميا بعد الأخبار على MTV.